يلا. هلو هاو ار يو، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ومره ثانيه جوه سوق ديانا بنصور فيديو لولاعه من الولاعات اللي كان احد الناس اللي اختيار مميز، وقال لي انا عايز اختار الولاعه اللي عليها الرسم النسبي بس شكلها لسه مش عاجبني قوي، عايز انضفها. فاحنا النهارده هننضفها مع بعض وهنعرف الطريقه اللي بننضف بيها. نخش عليها بقى زوم اوت كده، زوم ان بقى، وخلاص احنا كده ايه في التمام. خلاص هنركز مع بعض في حاجه من المواد اللي احنا بنستخدمها اسمها كومبوند، والماده دي هي اشبه بالكربوناتو، الناس اللي بتستخدم الكربوناتو. هناخد جزء صغير كده تمام، يعني عشان ما نليطش الدنيا اللي هو تملى الدنيا بهدله وبتاع. تمام، حبه صغيرين كده هتحطهم على كل الجوانب. وبعد ما استقرينا كده ان احنا حطيناه على كل الجوانب، هيكون عندنا حاجتين مهمين. الحاجه الاولانيه سلك الالومنيا الناعم اللي هو بيبقى موجود تقريبا في كل بيت، بس عايزين السلك الناعم ده كده تمام. وكمان القطن وسلك الالومنيا من الحاجات المهمه. طب سلك الالومنيا هنستخدمه لو الولاعه مش هتتخربش مننا تمام، وهي فعلا الولاعه دي من الانواع اللي صعب ان هي تتخربش لو استخدمت سلك الالومنيا معاها تمام. فزي ما احنا شايفين كده هنلف على كل الجناب بسلك الالومنيا، والحته دي ما ترماش لان هتستخدمها تاني في التنظيف الداخلي للولاعه لما تعمل لها تنظيف داخلي. طيب انا كده لمعت من بره بس ولمعت من فوق هنا، وباقي ان انا اعمل التلميع الداخلي، الجزء الداخلي ده كده من جوه تمام. وهنا كده وعند الغطا. الحاجات دي اعملها ازاي؟ كده هحتاج معايا اداه من الادوات اللي احنا بنستخدمها وهو الجف. خلاص الاداه دي يا اما هتستخدمها يا اما هتستخدم مقص صغير. هتبتدي كده تمسكها وهتنضف الجزء الداخلي اهو تمام، والجزء الداخلي اهو كده. وخصوصا ان النوع ده من الولاعات بيشتغل سخان، فبيحتاج للنظافه جزء مهم وضروري منه، ان الولاعه تبقى نظيفه معاك عشان السخان يلقط معاك من اول مره. ده مهم وضروري جدا. طيب بعد ما عملنا كل ده كده هنعمل ايه تاني؟ هنجيب القطن ونبتدي ننزل بقى ايه بمسحه للتلميع. وما شاء الله كده زي ما انت شايف الولاعه اختلفت 180 درجه من البدايه عن النهايه. حاله الولاعه اختلفت 180 درجه. بيرفكت تمام. كانوا اللي معانا الاستاذه والاستاذه حابين تذكروا اساميكم، مش حابين براحتكم. طيب الولاعه شغاله وتمام زي الفل كده، زي ما احنا شايفين نار سخان لونها ازرق، ما بنشوفهاش في الهواء ولكن ما بنشوفهاش في الشمس، بس احنا شايفين ان هي مولعه وهنحس بالصهد بتاعها بالليل. طبعا بتبقى شغاله بشكل افضل، النار بتاعتها عاليه جدا تمام، يعني تقدر تستخدمها في الصحراء، ولو انت على اليخت بتاعك ممكن تستخدمها مفيش اي مشكله. لو عايز توطي الغاز او تعليه ازاي من تحت هنا كده، ده مكان ان احنا بنقلل فيه الغاز او نزود فيه الغاز تمام. ازاي ان احنا نعرف نملاها الولاعه؟ بنملاها لما احنا نفضي الهواء الاول كده، وبعدين هنستخدم صمام الانبوبه. ودي كده اول مره بنعملها. كم مره العمليه دي؟ 3 مرات عشان نتاكد ان الولاعه اتملت. دي المره الثانيه، والمره الثالثه معانا تاكيدا ان الولاعه اتملت وبقت تمام. ونجربها مع بعض. الولاعه شغاله وبكفاءه تامه ومفيش فيها ادنى مشكله. اللي حابب بعد كده يتابعنا على القناه بيسال على حاجه معينه، مكاننا ثابت في وسط البلد في سوق ديانا تمام. كل يوم سبت نشوفكم فيديو جديد. سلام.